القصة تاعو كيف درتو دوك نحكيها لكم. كنت رحت ضيفه عند خالتي، كنت رحت نطلع عليها وكنت ذاك النهار كانوا يحفظوا للاختبارات، ما بغيتش نخلي لهم التليفونات. اول مرة ندي معايا التليفونات وخليتهم وحدهم. كنا رحنا، جا واحد طبطب نفس التطبيبه تاع الاب تاعهم. كانوا بناتي زوج صغار déjà راحوا يحلوا في الباب. déjà قلت لكم الباب تاع AADL راشي تضربوه بركله يتفتح هذا. ربي سترهم. شوفوا، جيت هنا كي جينا لقيناهم وحده رافده manche à balayer، وحده رافده الموس، وحده رافده الحلال، وحده رافده Flytox، كل وحده شارفده مساكن ودايرين هكا على نيوفهم هكا كمامات، خايفين ميتين يستناو زعما كي يدخل هذاك اللي جاي يطبطب عليهم. جا واحد ملثم كامل جا يطبطب عليهم. قلت لكم نفس الطبطيبه تاع الاب تاعهم. كانوا بناتي رايحين يفتحوا عليه صغار مزية. بنتي كانت شوية هكا كبيرة، قالت لهم والو ما تفتحوش حتى نشوف الشكاين. تخيلوا.